الخير، يا اللي حابين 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 الخير. ضيع فمك. نعطيك خدمة شيخ. ما تعاونيش. شكون شواف؟ انت ولا انا؟ خدم خدمتك اخو، اسمح لي انت شواف. واش خاصك ولا حجيت؟ خاصني الخدمة شيخ. هذا ما كان. سهلة شيخ سهلة. نزيد لك. زيد لي زيد زيد. رحت نخطب واحد المرأة، قالوا لي عندك الدار. رحت ندوموندي الدار، قالوا لي لا مزوج. واش ندير يا شيخ؟ واش ندير؟ سهلين يا شيخ. هذا كان. الله ينورك يا شيخ. واسمع يماك. عتيقة. عتيقة عتيقة. واختك؟ يا شو تقدرك يا شيخ؟ ضربك بركة ما تجيش تبدلي اختي. jamais شفت شوف انا دوموندي لي اختي انايا، حوس على يما ولا ندخلك اختي انا؟ قلت لك واسمها اختك. روحي ردي الدلالة، ما jamais شفتو في حياتي، معليش يا شيخ. واسمها خديجة ومزوجة. واش دخلني فيها انا؟ عندها ذراري ولا راح ناسبها انا؟ راح ناسبك انت؟ ويلي ناسبك انا؟ نسقسيك معليش. معليش سقسي سقسي. بارك الله فيك يا شيخ. انا jamais شفت شواف ولا طالب ولا بالكرافطه بال costume بعرازين وضر بالبخور الجاويل، ما كاش يا شيخ. انا شواف digital. digital. الله يبارك، طورت الحالة. طورت، انا développيت. هذيك بكري كانوا بالبخور والجاوي والشمع بزاف والزرابه في الارض. دوك c'est fini c'est fini. يا اللي حابين الخير، يا اللي حابين الخير، وراك رايح ريح. يا اللي حابين الخير، يا اللي حابين الخير. واش خصك؟ خدمة شيخ. خدمة. خصته الخدمة يا اللي حابين الخير، خصته الخدمة. طبيب طبيب يا شيخ، كلهم طبيب. حابة طبيب. ها؟ قالوا لي قالوا لك infirmier. لا لا قول لهم لا لا، قول لهم infirmier. لا لا طبيب تاع القلب، طبيب تاع القلب، طبيب تاع القلب. ها يا اللي حابين الخير، على بالي على بالي. يا اللي حاب طبيب تاع القلب. ما يفهموش الفرنسي. قول لهم يمال سكنه. سكنه سكنه دار. افكار تقول ما افكار. افكار افكار حب افكار. ها قالوا لك بلا piscine. معليش معليش. الله يكثر خيركم قولهم بلا piscine بلا piscine. بلا piscine بلا piscine بلا piscine بلا piscine. حنعم بلا piscine. قول لهم زوجة صالحة. زوجة صالحة. حب من المسكين، حب زوجة صالحة يا اللي حابين الخير. قول لهم قول لهم شارابوفا. شارابوفا شارابوفا. قول لهم شارابوفا، على بالهم بها ما يعرفوها. شارابوفا شارابوفا بيه. شارابوفا شارابوفا. هذه شارابوفا، شكون هذه شارابوفا؟ هو ما يعرفوهاش هذه شارابوفا. هذيك تاع التنس تاع الروس اللي ضرب تاع التنس. قال لك البرد في الروس، ما نروحوش ما يروحوش. normal يلبسوا الفيتا. لا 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 يموتوا اذا ماتوا هذوك، وانا باش نخدم. ايوا ايه هذاك هما الصح. خدم وحدك. jamais. شارابوفا شارابوفا. نوض الحل كيف يا شيخ؟ باش نلب لك نلبي كاع هاد الحوايج هادو لازم لك تجيب لي حنش من الكينيا، زوج قطوط خاوه صح ما يتفهموش، وحمار عازب ونعجه بايره. bon حنش من كينيا ما كاش مشكل، نجيبولك باذن الله، ما كاش مشكل. قال لك الحمار العاز، واش قلتي؟ حمار حمار عازب. عازب عازب ما كاش مشكل. شوف يا شيخ والله غير كتب ربي، شوف المكتوب جاني نحكيك على واحد الحمار تاع عمتي، حبي اللي كان عنده jamais يرفد عيني هاك الحشمة والحليب، jamais عينو راح تكوش ولا droite. هذا هو كيما انت. الله يسلمك. قلت لي زوج قطوطه ما يتفاهموش. خاوه خاوه ما يتفاهموش. لا لا دوك كيما هذه عندي الكاع مسؤول تهبط لتحت الكاع معاهم الخاوه ما راهمش يتفاهموا دوك تاع الصح، العباد كاع ما يتفاهموش، القطوطه ما يتفاهموا. هذا ما كاش مشكل. قال لي شيخ دوك المعزه هذه ما نعرف وين نلقاها. نعجة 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 بايره، تخاف تكون زوجة ايامات هذو. بصح ما كاينش مشكل، وعندي même زيد بغيت نزيد لك حاجة، عندي كلب عيب تمسخر بيا. لا on sait jamais كاش حاجة لقيت des difficultés عفسه ولا زيد طبعوا في الوسط. وهذو كاع عندك كاينين هذو، ما كاينش مشكل كاع عيتك. فوق هذو 10 ملايين فريها لك. شوف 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 زيد شوف زيد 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 زيد. عجبك بغيت تسحرني. كاش كرافاطه وانت ما تكش تفريها لي وحدك نتايا. هاك الواضر وهاك الكرافاطه، وروح جيب لي سكنه وجيب ودبر لي خدمة وطبيب تاع القلوب، طبيب تاع القلوب، وجيب لي هذه شرابوفا تربح. جي المعزه هذيك اللي كنت نهضر عليها باش برك نقول لك ولا غتشبه لك. يا سيدي هيا انا اللي كتخدم انا واقيلا. يا سيدي اللي خدمة وراهم يا وجه الخير، يا وجه الخير، يا وجه الخير. يجي يخطب اختك عقول ما يهضرش دقيقة. بسم الله بسم الله وبها يبدا البادي، وبها يبدا البادي. والله يا انت يا ابليس ما تحضر في هادي. محمد محمد وصلوا يا الأمة عليه، وصلوا يا الأمة. واش راكم الحاج؟ لاباس ملح شوية الحمد لله. شوف الحاج، على بالكم على جيد معلوم صح، راني قابل كاع الشروط. واش بيكم؟ واش راكم باغيين؟ واش راكم تحوسوا بلا ما نشوف الطفلة؟ واش شرطوا؟ قهوة الشفاعة دخلتكم بالاولياء صلح بركتهم نفاعه. قهوة المنار تجيب الخطابة للدار. يا ولاد ايه البقرات خياتك راه مليان. قهوة المنار ريحتها تجيب الخطابة للدار.